السلام عليكم. اذا سولتكم واحد السؤال، علاش ما كتخدموش في مجال التجارة الالكترونيه؟ الجواب غادي يكون حيت ما كنعرفش. واش ما كتعرفش ولا ما كتبحثش؟ اكيد الجواب هو ما كتبحثش، حيت كاينه بزاف ديال الناس حاليا كيخدموا في مجال التجارة الالكترونية من الدار ديالهم وكيدخلوا الفلوس. اليوم جبتكم واحد الفرصة غنتكلم معكم صريح، تخدموا معنا ب l'équipe ديالنا. انت حيت ما كتبحثش، انا جبت لك المعلومة باش نوريك شنو غادي دير. راه القضية ديال الخدمة اونلاين راه existée، والناس خدامين بزاف اونلاين، بزاف الناس خدامين من الديور ديالهم، وانتم ما كتعرفوهمش حيت ما كتبحثوش باش تعرفوا الناس اللي كتخدم اونلاين. هذه الفرصة اللي كتكلم عليها انا غتخدموا مع l'équipe ديالنا، المجال ديال التجارة الالكترونية. والفيديو هذا موجه للناس ديال اسبانيا والناس ديال باقي الدول الاوروبية كاملين. يعني اللي في اسبانيا واللي في اي دولة اوروبية يقدر يخدم معنا في هذه الخدمة هذه. اللي زوين في هذه الخدمة هذه هو ان هذا العام هذا او هذه المرة هذه كاينوا desarrollo، يعني الخدمة اونلاين بيع وشراء desarrollo، يعني التيك توك، الانستغرام، اليوتيوب، جميع القنوات. يعني انت تقدر تخدم معنا وتبيع وتشري معنا، وفي نفس الوقت يعني تكري قناة ديالك في التيك توك ولا الانستغرام ولا اليوتيوب ويطلعوها لك. يعني كاينه حوايج انت ما كتعرفهاش هما غيوريوها لك، هما غادي يعطيوك كل شيء. راه غتخدم انت وتعول وتقول انا باغي نخدم. اغلبية ديال الناس ما كيبغوش يخدموا في ال domaine هذا حيت ما كيفهموا فيه والو، ما كيبحثوا فيه والو، كيحقروا راسهم بالعربية. يعني الناس حاقره راسها، كتقول لك انا ما كنعرفش، وكيبقاو سادين لهم البيبان. هو ماشي ما كتعرفش، هو انت ما كتبحثش، حيت الا بحثتي غتعلم وغتعرف وغتبقى تخدم. يعني دابا هاد الخدمة هذه اللي كنقول لكم انا دابا، هادشي راه existé في العالم كامل، العالم كامل تقريبا وعاب هذا الامر هذا، والناس خدامين اونلاين من الديور ديالهم، autónomo، كيخلصوا الضرائب ديالهم، مسائل كاملة. وانت او انت باقي ما دخلتيش حيت انت باقي ما عارفش. الا عرفتي غتقول لو يا ريت لو كنت عرفت قبل هاد الاشهر ولا هاد السنوات، كون راني دخلت وخدمت على راسي وطورت راسي. هاد الفرصة اللي كنجيب لكم دابا، l'équipe ديالنا اللي خدام معنا، بيع وشراء، بيع وشراء ديال المنتوجات وتسوقها في اوروبا كاملة، وفي نفس الوقت دعم القنوات. يعني الا درتي شي قناة ديال تيك توك ولا الانستغرام ولا اليوتيوب ولا فيسبوك ولا، كيطلعوها لك هما، الشركة هي كتكلف بها وكتطلع لك هي وكتعاونك باش تبيع وتشري مزيان، تعطيك خطط، تعطيك formation، تعطيك كل شيء. الشركة كتعطيك كل شيء. ارا انت غتقول انا باغي نخدم فقط، انت انا ما عندك والو، غير تهنى. دابا الناس اللي غيتفرجوا فيا وغادي يقولوا لي غديم ولا ما غديش، انا ما غندي ما عندك والو، ندي ما عندك غير شي دعوه زوينة، غنوريك الطريق. طبيعة الحال l'équipe ديالنا غيوريك الطريق وغيعلمك وغيوريك كل شيء اللي خاصك. ديك الساعات كيبقى المهمة ديالك تكمل ولا ترجع للور. اكيد ملي غتعرف هاد الاسرار هذه اللي نتقاسم معكم انا في هذا الفيديو، اكيد غتكملوا. علاش نتوما ما كملتوش او ما بديتوش؟ حيت ما عارفينش. لو كنتوا عارفين القيمة ديال هذا الامر هذا ما غتبقاوش مربعين يداكم. كتعرفوني انا هذه شحال وانا خدام من الدار ديالي اونلاين. انا كنخدم في التجارة الالكترونية، كنخدم في اليوتيوب، كنخدم في التيك توك، كنخدم بصفة عامة في الويب، ما خدام مع حتى شي واحد. انا autónomo، كنخلص الضرائب ديالي وخدام من الدار ديالي. انت ولا انت تقدر دير بحالي وتقدر تولي احسن مني، باش بالعزيمه والارادة والبحث وداك الحب ديال التطور. الا كنتي حاقر راسك وتقول انا ما نقدرش وما نعرفش، غتبقى ديما في بلاصتك، ما عمرك ما غتزيد لقدام، وغيبقاو الناس الاخرين هاربين عليك وانت ما عارف والو. انت او انت راك ما عارفينش، ماشي ما كتفهموش. التعلم كلنا ما كناش عارفين، وبحثنا وعرفنا وبدينا كنتعلموا وتعلمنا. بغيتي تخدم معنا في l'équipe ديالنا في مجال التجارة الالكترونية، بيع وشري مع راسك، وما غتكلفك حتى شي حاجة، غتكلفك غير تسمع شوية وتفهم شوية وتاخذ formation زوينة وتقول بسم الله وتوكل على الله. هنا كاين الرابط ديال الواتساب، الرابط ديال الواتساب اللي غتلقاوه في اول تعليق. دخل الرابط ديال الواتساب في اول تعليق، clique عليه وقول انا مهتم. الفريق ديالنا غيتواصل معك وغادي يبقى يوريك كيفاش تخدم وكيفاش تتعلم وكيفاش تمشي بعيد في هذا المجال هذا. هادشي هذا الا اقتنعتي راك غادي تدخل وغتكليكي على رابط الواتساب وغتبدا وتخدم معنا وتتعلم وتمشي بعيد. كاينه واحد الناس اخرين غادي يقول لك هاد كيخربق علينا في هذه القناة هذه وغادي يمشي بحاله وغيبقى خدام عند عباد الله، كيحرث وكيدمر دائما وابدا على 1000 اورو، وتما تبقى في بلاصتك ما عمرك ما تزيد لقدام. ماشي عيب تخدم ب 1000 اورو، ولكن ماشي عيب انك تبحث وتتعلم. حتى انا كنت خدام في واحد الوقت انايا ب 1200 الاورو، ولكن كنت كنبحث وكنتعلم، ما بقيتش مقتصر على هذيك 1200 ومربع يدي، لا، خدام مع الناس، كندمر، كنحرث، ما كنخلي ما كندير. خدمت في البني، خدمت في الصباغه، خدمت في camarero، خدمت في كوزينه، يعني عطيت l'attaque 10 سنين تقريبا ديال الخدمة مع الناس هنا في اسبانيا و l'attaque وما كنرجعش لور. ولكن في نفس الوقت رانا كنخدم، mais al mismo tiempo راني كنتعلم، يعني كنت كنتعلم باش كنديسارويا راسي، باش كنزيد نطور راسي. هذاك الشيء ديال التعلم اللي كنت كنتعلمو ملي كنت كنخدم، الوقت الخاوي ما كيمشيش في الخاوي. انا عوض ما كنت بحال شي وحدين كيخرج من الخدمة كيقايل مع في القهوة والهضره الخاويه، لا، انا كنت كنخرج من الخدمة وكنمشي للدار كنتعلم. ما كاينش قهوه، كاينه الدار والتعلم. يعني انا داري، مرتي، ولادي، وبقيت كنتعلم. ملي تعلمت بقيت كندير التعلم اللي تعلمته كنحطه في ارض الواقع، وكيجني الثمار. هو اللي انا عايش به دابا، هو اللي انا عايش به ومازال كنطور راسي به. انت ولا انت راك بحالي وحسن مني، غير انت حاقر راسك وكتقول انا ما نعرفش، انا ما نقدرش، انا هادشي صعيب عليا، انا ما عرفتش كيفاش كيديروا. ما كعرفتش كيفاش كيديروا، حنا نوريوك كيفاش غادي دير. تواصل معنا، شنو عاد تقولوا لي شنو هاد الخدمه، كيفاش كديروا هادشي كامل. تاخذ المعلومات هذه كاملة من A حتى ل Z، غتقتنع، غتسجل مع الشركة وغتقول بسم الله وغتوكل على الله. هذه راه خدمه، هذه راه ماشي شي حاجة الوهم، هذه راه خدمة غتخدم على راسك وغتبيع وغتشري. غير هو الفنيات ديال البيع والشراء غيوريوك الفريق ديال العمل ديالنا، وريوك كيفاش تخدم، كيفاش تتعلم، كيفاش تبيع، كيفاش تجري، كيفاش تطور القنوات ديالك. اللي فتحتي شي قناة في تيك توك مثلا او اليوتيوب وتمشي بعيد في ال domaine هذا، كما مشاو بزاف ديال الناس المغاربة هنايا في اسبانيا وفي باقي الدول الاوروبيه. الاوروبيين عارفين هذا الشيء هذا وتعلموا له وفهموا له وخدامين فيه، والناس كتضرب حبه صحيحه. حنا المغاربة او الجزائريين او بصفة عامة العرب اللي كنعيشوا في اسبانيا باقيين ما واعيينش بهذا الشيء هذا، باقيين حاقرين هذا الشيء هذا. علاش؟ حيت ما لقينا اللي ورينا. انا كنوريكم باش تعلموا وتطوروا راسكم. كنتي خدام ولا ربة بيت ولا كتبحث العمل ولا خدام media jornada ولا كتعيش في اسبانيا، في فرنسا، في ايطاليا، في المانيا، في باقي الدول الاوروبيه، مهاجر باغي تطور حياتك، الهدف ديالك هو انك تزيد تحسن، تزيد القدام، تبدل حياتك، عندك هذا الطموح هذا، عندك هذا الهدف هذا، اجي بحالك هنا لتحت. كاينه في اول رابط كاين الواتساب، ادخل وتسجل وغاتوصل. الا كنت من دوك الناس اللي كيبحثوا وعندهم حب استطلاع وحب التعلم، انت من الناس اللي غادي يوصلوا. اذا كنت من الناس اللي مرخيين عاد كيتفرجوا فيديو كيطلعوا كيزيدوا، تما غتبقى بلاصتك. هذيك الصوفه اللي جالس فيها انت ولا الكرسي تما غتبقى فيه وما غتبدلش الحياة ديالك. كنتسناكم في اول رابط ديال الواتساب اذا بغيتوا تطوروا حياتكم للاحسن، وغادي تشكروني هذه الفرصة دي وتقولوا لي برافو، شكرا خاي كريم، مرة مرة كتجيب لنا الفرص. انتظركم هنا في الواتساب. راه الا ما جاوبتكم انا، احنا فريق غادي يجاوبكم وغادي يفورميكم وغادي يعلمكم. هادشي اللي بغيت نوصل اليوم. تحياتكم جميعا والله يوفق الجميع. سلام.